سبحان الله. بابا طبسك attention، اللي باش نحكيه توا اضربوه في المليار سرعة. باش نفصل لكم اهمية اللباس التقليدي. الساعة الجبة قداش عندها قيمة والبلغ. بابا طبس هكا وبابا الشجاع، بابا طبس هكا والجار يقولوا جاك. بابا حط الجبة هكا، حط رناه هذيك في المليار سرعة، فهمتني؟ ويقول حد يقطع يجري يا بابا، هو بابا يجري يقول يجري يا بابا يا بابا يا بابا، والجرو يجري هكا، قسما بالله ذي نذكر يجري هكا. و apparemment الجرو مش فاهم، فهمت قصدي؟ في اموره، فهمت قصدي ولا؟ ربي بقى على الستر، فهمني؟ حسيبه بابا كي يشتق اللي هو جرو، فهمني؟ احتوى القضية، رجع لي عمل هيك يا خواف يا خواف.